جماعة، ما يخفاش عليكم اللي هذه قريب عام ونص وحنا متريسين على المزلج هذا، ولازمنا ننظروا بنتيجة زينة مفيدة للشعب. اللي عنده كي شي projet ولا حيه ولا يفهمنا قدام الملأ باه نفهموا وندرسوا التواريخ نتاعنا. الروينه حاجة سهلة كاع نديروها في les sachets ضد من الخارج. واش قلت عليها؟ شوف ديك الهضرة وديك انت الخارج محتاجين النخاله نتاعك باه انت توصل من الروينه هذه. خليك يا راجل من هذه الهضرة هذا. قررنا باش نصنعوا من الدباغه والعرعار ادوية ونصدروها للخارج. واش رايكم يا جماعة؟ انت محسب ليش ناس 30 بيك انت بالدباغ عندك بالعرعار. خليك من هذا الحديث هذا. قادرين نديروا البرقوق تاع اجا هذاك نتاع اللي راهم يديروا في فرنسا، نصنعوه هنا ونصدروه. واش اللي توثق للخارج نتاع؟ ما فهمتش. هذا البرقوق هذا نصنعوه هنا ونصدروه. بالله فكرة جابها مليحة رايعه. هاي الفكرة وين راحت؟ والله ما يجي في واحد الفكرة اللي امر مشت ولا جمع. بالله الفكرة الرائعة اللي جابها الشيخ، بالله كنت تستكثر خيرك بالله.